بيسلم عليك. الله يسلمك. اجينا لعند حضرتك مشان هويات البنات. تذكرت، كل وحدة منكم تاخد ورقة وملوها بخط ايدكم. إذا ما في تقل اكتب لنا إياها حضرتك، بيكون أحسن يا سيدنا المختار. ماشي. شو اسم أمك وأبوكي؟ مبروك وميسون. وأنت يا بنتي اسم أمك وأبوكي؟ وأنا نفس الشيء، ميسون ومبروك. بنتي منى، شو تاريخ ميلادك؟ ردي. سألتك يا بنتي شو تاريخ ميلادك؟ ماجدة أكبر مني بشي سنة. ولا يهمك، أنا رح طالع التاريخ. بناخدهم بعد أسبوع؟ حسب الوضع. وهلأ تعالوا بصموا لي هون. شايفين وين؟ أيوة هون تحت الاسم. إيه هون هون بصمي. تمام. وهلأ أوراقكم صارت جاهزة. بهاليومين بيمروا لعندكم من المخفر ليتأكدوا من المعلومات، وبعد أسبوع بتستلموا هوياتكم. خدي يا بنتي هي إلك، وأنتي خدي هي. أهلا وسهلا فيكم. يسلموا. يعطيك العافية. تكرموا يا عمي، الله معكم. أصلا أنا بعرف أقرأ بس كتابتي ضعيفة عن جد، وإلا أنا كنت والله مليت الورقة. دخيلك شو بدك بالكتابة والقراية؟ بكرة بتتجوزي وبتشتغلي، مو مثلي أنا رح ضل بالبيت لحتى موت. منى، منى شفتي شعرات المختار كيف كان؟ شو ليش واقفة هيك عند الباب؟ ما في شيء. ليكون في حدا ورا الباب؟ لا. بعدي هيك لشوف، بعدي هيك وليه؟ ما بدي. معناها أكيد في حدا. بعدي وليه أحسن ما أفضحك. ما بتحبي الله روحي. عم قلك بعدي أحسن ما أفضحك، بعدي بعدي. ليش ما بدك يعني شوف؟ مشان الله خلص يا ماجدة روحي. بعدي عم قلك رجعي لورا، أكيد في حدا برا، رجعي. ماجدة استني. هذا نزار. أهلين، مو أنت اللي رجعتها لمنى؟ أنا رايحة أخبر عمي. ماجدة وقفي شوي، وقفي. عمي واطية، اسكتي شوي لفهمك. لك اسكتي اسكتي شوي. ماجدة شوفي ليش عم تصرخي؟ ما في شيء، منى عم تتغالظ علي. لا تطلع علي هيك، بقلع عيونك. ها صوت عالي ما بدي. كل وحدة منكم تفوت على غرفتها وتنضب. يلا يلا. هاد طلب نقلي. طيب ليش؟ أنا لازم انتقل فورا، نقلوني على أي مكان في سد، مو مهم وين، بس بأسرع وقت ممكن رجاء. منى، شبك خفتي مني؟ لا يا أمي، يمكن كنت شاردة. ليش لسه ما غيرتي ثيابك؟ أمي شوفي ليش عم ترجفي؟ من شو مرعوبة؟ هلأ بهدى أمي، لا تخافي. صاير معك شي؟ ها؟ قولي لي يا بنتي، قولي منى لا تخافي. وأنا عم أقول لحالي وين مختفي سهيل أفندي. مو عيب عليك، أبوك عم يشتغل عتال وأنت عم تتزهرم هون؟ هاي عم بحكي معك يا حيط. حاجة بقى، ما فيك تحل عني؟ مو على أساس أنت لقيت شغل؟ لو تشوف يا سهيل، قالوا لي جيب شهادتك وتعال، رحت وإذ بعدين بيقولوا لي نحن آسفين بدنا شهادة بكالوريا. مبين عليها ما حتفيدنا بنوب. والله تفرج، مو وضع بزعل. سهيل، شو بدك ايانا نشتغل هلا؟ ما في اي شيء نشتغله. ليش ما في؟ لازم نشتغل بسرعة، ما بدنا نضل قاعدين نتفرج على بعض. اسمعني، امبارحة شفت خزنة مليانة مصاري، وقد ما صرفنا منها ما رح تخلص. عم اقول لك مليانة. من وقت ما شفتها وانا صاير مثل المجنون. حلو، شاطر. ما عرفت تصير مجرم، قمت فكرت تصير حرامي. ما رح اعرف صير مجرم قد ما حاولت، بس ممكن صير حرامي بكل سهولة. أمين. سهيل، من اليوم وطالع إذا بترجع سكران على البيت بدي كسر راسك، وهي آخر مرة بشوفك هون. ما قلت لي، بتعرف شو اللي صار مع منى؟ ما صار معها شيء لهلا. بعد أسبوع بده يجي المهندس وياخدها. أنا لسه ما حكيت لك عن حوا. ما حوا مين؟ بنت. لا تقلي حبيت. سهيل، صاحبك وقع بالحب. الله وكيلك يا سهيل، ما عاد عرفت نهاري من ليلي. يعطيك العافية. بتعرف قديش طالبين بهالمحل بالله؟ دفعة أولى طالبين حوالي شي 50,000، بعدين بتدفع 500 كل شهر. والله كتير. ما بينزل؟ والله هو هيك طالب. المحل رزقته منيحة، أنا بنصحك تشتريه. ما بنعرف شو الله كاتب لنا. إن شاء الله يكون هالمحل من نصيبنا.